شوفوا هاي الأكلة شطيبتها. فورا تكون جاهزة، نحط لها شوكولاتة. هذا شي 5 ثواني 10 ثواني. بلشنا نروح على الثانية. كمان الرومانيين يعرفون خبز الصاج. هاي النوتيلا. هاي صارت جاهزة.